يا الله، طيره 2017، نهاية رقمها 122، انتاج البطل احمد ياسين. هاي الطيرة البيدي تصير اخت من الام للبطل 49 المحقق سادس ومحقق 21 و25 وسابع و47 وبطل بجنحه لاعوام عديدة. ابو هذه الطيرة من حمام الرودي ديلز، يصير حفيد الديبيت، و ام هذا طيره من حمام المارسيل سينجر حفيده الويستليان، وابو الام البطل الويسمان المحقق سادس. ام الام 95 الجانسون ل 2013 اللي هي احد اعمدة الانتاج عند المارسيل سينجر. شلون طيره، قد حلوة. اللهم صل على محمد وال محمد. بالخير علي يقتنيه.